لا لا تصفر بيه. بس صدق التليفون عادل. بس انت صعب ويا تجديد. انت بس اسكت. شنو التراب هذا؟ يعني من العمالة وجاي. انا عمال. حكي حكي. وسام صار لك ايش قد بهاي المهنة؟ انت قل منين انت زين؟ اي صار من المغرب اللي هسه هاي صار. يا والله ساعة. لا شو زين هذا شوف. هذا حلو زين. صوره خي. يا راسي جاي اصور فيديو. احس الماكينة. وسامة قل لي كم وحدة غيرت من هاي؟ أسامة يا ماكينة الثالثة؟ عندك ليش وحدة استشهدت؟ طيب احترق الملف مالها ماكينة. بس بزيان هذا شوفها صوره. والله افتر مرخصتك؟ يا سبحان الله راح يصير كسوف القمر. هذا زين هذا. حد وياه. بس وسيم خلينا ناخذ عينات. وسيم هاي حطه الصوف مال طلع هذا. الصوف؟ اي احنا صدق ندور نريد نسوي فراشات. انه جايك شتاء. قال لك صفر؟ كوسره جيب كوسره وخفه. لا والله زين. هذا يمشي ها؟ اما ذاك يا شامي؟ ما زين الماكينة ما زين. ايه. هسه المقطع هم مسوون مقطع. لا. يرجعون على صراحة 3 مرات ما تزين. وانه فرحان ما تزين. ابو شامي شنو هاي العنجورة؟ هاي شنو هاي؟ شنو؟ بارد. شنو يصورنا؟ جاي يصور؟ طالع وجهي ما ها شوفه بعد شو تريد اوضح من هيك؟ ما شاء الله شخصية. شخصية للبيت. بس خل نشوفك انا ونص. يا بوي شنو هالشعر؟ هنا اذا طبت قملة خطية يقولون تطلع بعد. هذا البخار. سد كافي.